أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمه تعالى الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. استعينوا الله. استعينوا بالصبر والصلاة. مع الصابرين. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله قبل ساعة ما شاء بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولكن لا يشعرون. إن شاء الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. يا الله يا الله. في سبيل الله أموات. ما شاء الله. بل أحياء ولكن لا يشعرون. الله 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 الله. بل أحياء ولكن لا يشعرون. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. الله سبحانه علام الغيوب. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. الله. استعينوا بالصبر والصلاة. ما شاء الله. الله الله. ما شاء الله. إن الله مع الصابرين. الله الله. ما شاء الله. يا الله. الله. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. الله. بل أحياء ولكن لا يشعرون. ما شاء الله يشكرون. إن شاء الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. يا الله.
الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين. يا الله وبشر الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا الله يا الله. أولئك عليهم صلوات من ربهم الله الله. وأولئك هم المهتدون. يا الله. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. الله الله. الله صلوات الله عليه. وأولئك هم المهتدون. صدق الله